صباح الخير متابعيني الكرام. طلبوا مننا رفع الخيمة 270 سنتي، ونحن كانت الخيمة أول شي هي تقريبا متر، وهلق لحديت هسه نحن رافعين فيها الخيمة 230 سنتي، وعنرفع كل ما عنرفع شوي عنحط تساميك ودعمات هون وهون، وعنحط قميص عنشلخه بالنص، عنقصه من الميلي هاي والميلي هاي مثل ما عم تشوفون. قرب محمد خليه يشوف الصورة شلون. عنركب له قميص من هون ومن هون، وعنلحمه من هون ومن هون. لانه بيلحام من الضغط واحنا عم نرفع بالكريك وعم يفلع من هاي الزاوية ومن هاي الزاوية هون، عم نرجع نقويه بالحام. نحن هلا صارت الارتفاع الخيمة تقريبا يعني 140 سنتي، لسه نحن بدنا نرفعها لل270 سنتي تقريبا. شوفوا هاي الخيمة صارت تقريبا طالعه بيريب الهواء، هي في شوية خطورة. شوف هاي دي كانت تقريبا للصفر. شوف الارتفاع اللي نحن رافعينه هسه تقريبا شي 140 سنتي. في ضغط على الخيمة، يعني الشكل مو طبيعي، يعني السقف تقريبا شي 350 متر، ونحن عم نسمك عليه يعني دعايم، وعم نحط حجار باطون عم نسمك عليه. هيدي امبارح قلبت مع الضغط، يعني الحمد لله على السلامة، نحن ماخذين حذرنا الحمد لله بفضل رب العالمين. كنا بعاد عن هدول البلوكات هون. شوفوا هيدي الخيمة صارت طايرة بالهواء تقريبا. شوفوا ما في شي انه ركائز تسند اجريها عليها، طايرة بالهواء. ها ها حتى هنيك يعني ما في غير دعمة وحدة هنيك للزاوية كلياتها. شوف الزاوية طايرة تقريبا شي 4 امتار ونص. وما طالبين منكم غير انه تدعونا بالخير والسلامة، وكثر الله في خيركم، ولا تنسونا باللايك والاشتراك، ولكم كل المحبة والتقدير. كان معكم المعلم رامي الزيد، حبايب قلبي.